السلام عليكم شيخ ايكونوميست، ومرحبا بكم في القناة ديالكم ديال بروف دي كور سوتيان العبد لله نادر عطلة من لاباج اوفيسيال ديال ايكولاند. ومرحبا بكم في هذه الحلقة 17. كيف ما وعدتكم ووعد الحر دينين عليه بان من ابتداء من هاد لا سيمين هادي ان شاء الله غنخدم معكم لي كوريكسيون ديال لي زيكزامان فينال ديالكم. واحسن موديول نبداو به لا كوريكسيون ديال لي زيكزامان ديالو لاناليز ماتيماتيك. داكوغ باش تبداو البراتيك شويه. داكوغ وقررت اول اكزرسيس ندير معكم هو الاكزرسيس اللي فيه الدراسه ديال الاتصال او بيان ليتود ديال لا كونتينياسيون دون ان بوين. داكوغ في الاتصال ديال داله في نقطه. وزعما وهديتكم هذا الاكزرسيس هذا اللي فيه اتصال ديال داله ماشي في ان سول بوين، باردون، في دو بوين. يعني هذا الاكزرسيس هذا مهدى للمخلصين المتتبعين ديال هذه القناه واللي كيساندوا هذه القناه. غنهديكم هذا الاكزرسيس هذا، يعني هذا لو بيغ زعما ولا لو ديفيسيل اكزرسيس بالنسبه لهاد لا بارتي ديال لا كونتينياسيون في ديال الداله في ان بوين. داكوغ، وفيها دراسه الاتصال ديال الداله في ان بوين، وفي نفس الوقت فيها مطلوب انكم تحددوا لي بارامتر اللي هما انكونو. داكوغ، وماشي ماشي بارامتر وحده. هنا لقيت لكم دو بارامتر انكونو، يعني ا بلس بي، بجوجهم مجهولين، وفي نفس الوقت غديروا الدراسه ديال لا كونتينياسيون. دونك لوبجيكتيف ديالكم دابا هو تحددوا ولا ديروا ديمونستراسيون ديال لا كونتينياسيون افيك الديدكسيون ديال لي فالور ديال ا بلس بي. داكوغ، دونك ما تنساوناش مصالح الدعاء ديالكم ابري لا كوريكسيون ديال هاد ليكزارسيس هذا. داكوغ، على بركه الله. هذا كيف ما كتشوفوا اكزارسيس ديال 2016 2017، دونك راه قريب لافون اني ديرنيير. داكوغ، على بركه الله نبداو ليكزارسيس الاول اللي غادي يكون في هذه الحلقه هذه ان شاء الله ديال لا كونتينياسيون ديال في دو بوين. داكوغ ان شاء الله. الاكزارسيس كيقول سوا f une fonction numérique définie par f les x كتساوي 0 a ناقص b على جوج x واحد. داكوغ، وديك سي x اصغر او كتساوي واحد، سي x محصوره ما بين واحد وجوج، سي x كبر او كتساوي جوج. داكوغ، دونك عندكم ثلاثه ديال لي زانترفال ديال ديفينيسيون ديال اف، ثلاثه ديال المجالات. شو لا ديفيكولتي؟ وهذا زعما هاد ليكزارسيس بغيت شفتو ما بغيت ندير لكم لا كوريكسيون ديالكم. وما تنساوش انفيتيو كاع لي زامي ديالكم باش يشوفوا لا كوريكسيون كيفاش يتعاملوا مع هاد التمرين هذا. داكوغ، دونك هذا راه عليه تقريبا 8 النقاط حتى ل10 في دي زيكزامان وعلى حساب البروف ديالكم. وما تنساوناش مصالح الدعاء وانفيتيو لي زامي ديالكم باش يشوفوا هاد ليكزارسيس. داكوغ، دونك الداله كتساوي 0 ملي لانترفال او بيان اكس كيكون صغر او كيساوي واحد، والداله كتساوي ا ناقص بي على جوج اكس ملي كتكون الاكس محصوره ما بين واحد وجوج، والداله كتساوي واحد ملي كتكون اكس كبر او كتساوي جوج. داكوغ، لا كيسيون الاولى قال لك déterminer les paramètres réels a et b de façon que cette fonction soit continue sur R. sur R كما كنعرفوا هي موال لانفيني بلس لانفيني، هذا هو الانترفال. داكوغ، دونك البروبليماتيك ديالنا قال لك حدد لي ا اي بي وعطاك واحد لا كونديسيون اللي هي لا فونكسيون سوا كونتينيو سور ار. داكوغ، دونك قبل ما نبدا لا كوريكسيون ديالي خصني نبين ليه بان انا عارف بلي ار موال لانفيني بلس لانفيني. قبل ما نبدا لا كوريكسيون خصني نبين ليه بان شنو، قبل ما نعطيكم انا الكلي خصك انت تقول لي الكلي. داكوغ، الكلي ديال التمرين هو خصك تبين لي بان الداله متصله كيقول لك اكس صغر او كتساوي واحد. داكوغ، وكيقول لك اكس محصوره ما بين واحد وجوج. دونك خصك تبين لي الداله بانها متصله في النقطه اللي هي اكس 0 كتساوي شحال؟ واحد. وعاوتاني تيقول لك اكس محصوره ما بين
واحد وجوج و إكس محصورة و إكس باردون كبر أو كتساوي جوج. دونك خصك تبين لي الدالة عاوتاني متصلة في جوج، إكس زيرو كيساوي جوج. دونك غنطلقو ليه من لا كونديسيون ديالنا ديال اف كونتينيو سور ار، يعني اف خصها تكون كونتينيو سور واحد و سور دو، ونحددو ليه ا اي بي. داكور. دونك نبداو لا كوريكسيون ديالنا بالنسبة لهاد السؤال هذا. داكور. الو كيما كتشوفوا هنا ليكزارسيس 1 كيما داير لكم هنا، الداله راه هي قدامكم 0 ا ناقص بي على جوج اكس واحد والمجالات بثلاثه. داكور. السؤال الاول خصنا نحددوا ليه كيف ما قلنا الاتصال في النقطه واحد. دونك خصنا ندرسوا ليه الاتصال في على يسار واحد وعلى يمين واحد. دونك لا كونديسيون ديال الاتصال ديالنا في النقطه هي ليميت عند واحد على اليسار ديال اف ليت كتساوي ليميت ديال واحد بلس ولا واحد على اليمين ديال اف لي اكس. داكوغ. دونك عندنا ليميت ديال اف لي اكس ملي كيكون واحد موان، دونك سي اكس اصغر او كتساوي واحد، وعندنا الداله ملي اكس كتكون اصغر او كتساوي واحد اش من حاجه كتساوي زيرو. داكوغ. امبليك، نتمنى لكم تكونوا غاديين معايا. ها راه واضح دابا الكوريكسيون. امبليك ان ا كتساوي اشنو؟ كتساوي ب على جوج اكس. داكوغ. امبليك ان بي كتساوي ا فوا جوج اكس. داكوغ. وهنا داكوغ. دونك بي كتساوي جوج كوا جوج ا، نعوض اكس بالقيمه ديالها اللي هي واحد. دونك غتساوي ليا هنا، خصكم تعوضوا هنا من غنلقى هاد البارامتر اون فونكسيون ديال البارامتر الاخر. دونك بي بدلاله ا. داكوغ. نعوض اكس ما نخليهاش انكونو، وانا كنخدم في النقطه واحد نعوض اكس بواحد. دونك كتبقى ليا بي ها هي كما تشوفوا كتساوي جوج ا ونأثر عليها. داكوغ. دونك مازال ما لقيتش، مازال ما سميتو، مازال ما بينش لي بانها مازال ما عطيتوش لي بارامتر ا و بي. داكوغ. دونك هو راه شرطها بانها كونتينيو، ما خصنيش نبين لي لا كونتينياسيون، خصني نطلق ليه من داك الشرط. داكوغ. خصني نحدد ليه دابا انا بي و ا ملي هاد لا فونكسيون راها كونتينيو. داكوغ. داكوغ. انا خدمت الاتصال في النقطه واحد ولقيت هاد النتيجه اللي هي بي كتساوي جوج ا. داكوغ. دونك ندوز دابا الاتصال في النقطه جوج. خصني نبين لي بان ليميت عند جوج موان ديال اف ليكس كتساوي ليميت عند جوج بلس ديال اف ليكس. ليميت عند جوج موان اللي هي ا، اللي غناخذ الداله اللي فيها اكس محصوره ما بين واحد وجوج. داكوغ. اللي الداله فيها كتساوي ا ناقص بي على جوج اكس، و ليميت عند جوج بلس ديال اف لي اكس هي ملي اكس كتكون اكبر او تساوي جوج شحال كتساوي الداله؟ هي كتساوي واحد. داكوغ. امبليك ان ا ناقص بي نعوضها بالفالور ديالها، ها هي عوضتها بجوج ا. ها هي بي عندي في الاول، هذيك الفالور دابا اللي لقيت في الاول هي اللي غتنفعني. شتو دابا لا ميثود ديال ليكزارسيس كيفاش غادا، هذه هي لاسيس ديالو. نعوض هذاك لو بارامتر القيمه ديالو بي، نعوض القيمه ديال بي اللي هي جوج ا نعوضها هنايا. دونك غنلقى ا ناقص جوج ا على جوج اكس كتساوي واحد. نختزل جوج مع جوج غتبقى ليا ا كتساوي ناقص ا على جوج كتساوي واحد. داكوغ. دونك ا ناقص ا على جوج كتساوي واحد، بحال قلتو ا ناقص نص ديال ا. داكوغ. هي ا فوق واحد على جوج، هي النص ديال ا، هي ا فوق واحد على جوج كتساوي واحد. دونك ا شحال كتساوي جوج. داكوغ. اي قلنا بي كتساوي جوج ا. دونك بي كتساوي شحال؟ غنعوض ا بالقيمه ديالها اللي هي جوج، ا نعوض القيمه ديالها اللي هي كتساوي جوج. دونك غنلقى بي كتساوي جوج فوا جوج، دونك بي كتساوي 4. وانا لقيت لي بارامتر ا كتساوي جوج بي كتساوي 4. ها هو الحل. داكوغ. انا ساليت السؤال الاول، نتمنى تكونوا فهمتوا لاسيس ديال السؤال الاول. داكوغ. قال لك في السؤال الثاني قال لك on prend pour a et b les valeurs trouvées اللي لقينا زعما. داكوغ. اللي لقينا في السؤال الاول. وشنو نديرو؟ f
قال لك اف سولك اف اتال ديريفابل اون اكس 0 كتساوي واحد. قال لك خدم بهذوك لي فالور اللي لقيتي الاولين دونك ا كتساوي 2 و ب كتساوي 4. خدم بهذوك لي فالور وبين ليه بان اف كتقبل الاشتقاق في النقطه واحد. داكوغ. وهذه هي العلاقه ديال باش نبين للبروف بان الداله ديالي كتقبل الاشتقاق في هذيك النقطه. داكوغ. دونك خصني نبين ليه بان الليميت على يسار الواحد ديال اف لي اكس ناقص اف لي اكس اون فونكسيون ديال واحد موان على اكس ناقص واحد مالها كتساوي الليميت عند واحد بلوس. ها هي في السطر الثاني خصها تكون كتساوي هذه ليميت عند واحد بلوس ديال اف لي اكس ناقص اف اون فونكسيون ديال واحد بلوس على اكس ناقص واحد. داكوغ. دونك خصني نبين لي بان هذه كتساوي هذه. دونك الا بينت لي بان هذه كتساوي هذه عطيتو لي فالور ولقيت لي فالور كيتساواو دونك راه نبين لي بان الاف لي اكس قابله للاشتقاق في نقطه واحد. داكوغ. نمشي نحسب فالور. داكوغ. نمشي نحسب لا فالور ديال هذه ونحسب لا فالور ديالي ونقارن بيناتهم. دونك ليميت عند واحد موان ديال اف لي اكس ناقص اف اون فونكسيون ديال واحد موان على اكس ناقص واحد كتساوي اف لي اكس في واحد موان كتساوي زيرو ناقص اف لواحد موان كتساوي زيرو. مع اصلا ما عنديش فاش نعوض ملي كيكون ملي اكس اصغر او كيساوي واحد. دونك زيرو ناقص زيرو زيرو. زيرو على اكس ناقص واحد راه زيرو. داكوغ. دونك هاد الفالور هادي كامله كتساوي زيرو. داكوغ. نمشي ندير الدراسه ديال الاشتقاق على يمين نقطه واحد. داكوغ. دونك ليميت عند واحد بلوس ديال اف اكس ناقص اف الفونكسيون اف اون فونكسيون ديال واحد بلوس على اكس ناقص واحد كتساوي ليميت عند واحد بلوس نعوض الاف لي اكس على يمين ملي كيكون لو اكس اكبر قطعا من واحد. دونك في واحد بلوس دونك هي جوج. هي اف لي اكس هي جوج ناقص 4. نعوض لي بارامتر ا هي جوج ناقص 4 اللي هي ب على جوج اكس ناقص جوج ناقص 4 على جوج. وهذيك اكس اللي كاينه في الداله غنعوضها بواحد حيت هنا قال لك اون فونكسيون ديال واحد بلس نعوضها بواحد. دونك هي تبقى لي ناقص جوج باردون على جوج ناقص 4 على جوج. داكوغ. دونك على اكس ناقص واحد كتساوي ليميت عند واحد بلس اللي هي جوج ناقص 4 على جوج اكس ناقص زيرو على الزيرو لان هاد الفالور كامله هادي زيرو. جوج ناقص 4 على جوج ناقص 4 على جوج هي 4 على جوج هي جوج هي ناقص جوج ناقص جوج هي زيرو. دونك الفالور كامله هي زيرو. ها هو لو زيرو. داكوغ. دونك غتبقى لي الفوق جوج ناقص 4 على جوج اكس لو تو سور اكس موان 1. داكوغ. دابا في هذا السطر هذا. داكوغ. امبليك انا الليميت عند واحد بلس ديال 4 اكس ناقص 4. اشنو درت هنايا راه غير نشرت. داكوغ. غير وحدت المقام ونشرت. داكوغ. هنا كانت جوج ناقص 4 على جوج اكس. هنا وحدت المقام غير وحدت المقام حتى من بعد عاد غادي نعمل ماشي غادي ننشر. وحدت المقام لقيت 4 اكس ناقص 4 لو تو سور اكس ناقص واحد. داكوغ. كيف ما هنا في هاد ليطاب هادي راه كاينه واحد الخاصيه ديال المات. هنا غنتلاقاو مع الخاصيه ديال ا على ب الكل على سي. داكوغ. دونك نهبط هاد جوج هنايا كيف ما درت جوج اكس هنايا لتحت كيف ما درت هنا. دونك 4 ناقص 4 باردون اكس ناقص 4 على جوج اكس عامل اكس ناقص واحد. داكوغ. دونك هنا خاصها تبان لكم العامل المشترك ما بين الفوق والتحت. هنا عندي اكس ناقص واحد وهنا خاصها تبان هنايا خاصها تبان من وراء زعما التعميل غادي من وراء التعميل ب4 غادي نلقى 4 عامل لي اكس ناقص واحد كيف ما كتشوفوا هنا. داكوغ. دونك عندي اكس ناقص واحد الفوق اكس ناقص واحد لتحت وفوا والفوا عندي غير الفوا هنا من حقي نختزل غتبقى لي 4 على جوج اكس. داكوغ. 4 على جوج اكس وفين كندرس انا الفاريابل ديال اكس في واحد. دونك نعوض اكس بواحد غتبقى لي 4 على جوج. دونك ليميت عند واحد بلس ديال 4 على جوج 4 على جوج دونك اللي هي كتساوي جوج. داكوغ. دونك الاشتقاق
دراسة الاشتقاق على يمين النقطة واحد عطاتني جوج، ودراسة الاشتقاق على يسار النقطة واحد اللي هي واحد موان عطاتني زيرو. دونك زيرو كتخالف جوج، دونك اف ل اكس ني با ديريفابل اون اكس زيرو كتساوي واحد. داكوغ، وانتوما غتاخدو لا نوط وحنا كملنا الدراسة ديال الاتصال في جوج نقاط، وحددنا لي بارامتر A و B، ودرسنا ليه عاوتاني حتى الاشتقاق. حضرنا التمرين هذا شامل، درسنا ليه حتى الاشتقاق في النقطة اللي هي واحد على يمين على يسار. دونك نديرو الاشتقاق على يسار الواحد وعلى يمين واحد. وهذه كانت لا كوريكسيون ديال تقريبا 50% من ليكزامان ديال الاناليز ماتيماتيك. انفيتيو لي زامي ديالكم باش يشوفوا سميتو، باش يشوفوا الحلقه ويشوفوا هاد الحصه ويستافدوا. راه تقريبا هاد التمرين هذا راه عليه شي 8 نقاط 10 نقاط دونك لا موين ديال ليكزامان. ما تنساولاش مصالح الدعاء ديالكم. ما غاديش نعاود ديك الهضره ديال لي جيم ولا سميتو. دونك انا نتمنىكم غير تستافدوا، وش انفيتيو لي زامي ديالكم باش يستافدوا. ما تنساوناش من صالح الدعاء. هذه كانت الحصه الاولى من لي كوريكسيون كومبلي ديال لي زيكزامان. الحصه الثانيه ان شاء الله راه غتكون هاد لا سيمين في الدخله ديال هاد لا سيمين الجايه. ما تنساوناش بصالح الدعاء كما قلت لكم. كان معكم نادر بروف دي كود سوتيان لو طرافاي كي في لا ديفيرونس. السلام عليكم.